جاهزين؟ شوفوا القطعة اللي حبيتها غالية. 1 2 3. Guys طلعوا كتير حلو شكله. Guys كيفكم اليوم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. تعالوا شوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم راح افرجيكم مشتريات العيد والالعاب. تعالوا معي مشان تشوفوا انه انا كتير متحمسة. يا guys من وين بدي ابلش؟ لا بلش طلعوا. العيد ما راح اطول كتير، مش بدنا الفيديو قصير. يلا. العالم يتفرجوا. ايوه يتفرجوا. يلا بلشي اول قطعة. شوقتني. ايه هي الك. Wow كتير حلوة. طلع. يلا. Guys طلعوا كتير حلو شكله مع هي بلوزة هودي. ايوه حلوة كتير. بنشوفها على القياس. تمام؟ ليش نقيس؟ ما هلا هلا نورجيهم بس هيك بعدين بنشوف. يلا القطعة الثانية. Guys هي بلوزة هودي. طلع. حلوة البلوزة. كتير حلوة. هي تحت بجنز. هي يمكن نلبسها بالعيد، هي يمكن نلبسها، بحب هالقطعة أنا. انت لبستيها بالعيد؟ بدنا نلبسها بالعيد. الله وربي. انت لبستيها بالعيد. حلوة مبين عليها. ايوه يا سلام. لم وقفي وقفي افرجيكم التحتانية. شوفي مرتبة. ايوه بدنا نشوف هلا على اللبس يا غالية. وهي. ايوه كتير حلوة. كتير حلوة. كتير حلوة. فرحانة فرحانة. حلو هذا الشعور ما غالية؟ كتير حلوة بتحسي. اوه هي للولو. هي للولو. ما حكيت لك لما عملنا ايوه قالت لك هي لألي. يا ما صورناها بالمشتريات. والله حلوة. شوف. قلت لها اي يا يا لولو يا طلع عندك بيجامة شايفة؟ قلت لها اي بيسنتي بس قالت لي لا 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 لا. يا يا لولو ما صورناها بفيديو لإلك. لك لا لا لبرا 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 يلا. بس مو هيك شو هذا شو هي ايش كان اسمها هي الأميرة؟ لا لا الأميرة هي ايش اسمها؟ شيلي لا شو؟ البحر. لا باربي يمكن. حرية البحر هي. والله؟ والله ما بعرف. شعرها أحمر. متأكدة. وقفي من وين؟ لا من هون. طيب عشان تسأل. هيك. ايوه هيك. يا ما غلط مسكتي. ما بعرف شو. ايوه كمان غلط. ايوه هلا صح. برافو. يلا القطعة اللي بعدها. لا هاد بنطلون، هاد بنطلون تذكرته. Wow مبين جنس. نطبق فوق بلوزة. مبين جنس بس هو مبين مثل الجنس بس شوفوا هو مريح. هو ايوه قماش، عرفتوا؟ بس ببين جنس. والله كثير حلو. خلي يبين مثل العادة. ايوه خليه يشوفوا. حلو. يعني فيني البسه يعني فوق بلوزة. ايوه في فوق بلوزة مرتبة ضيقة بتكون. هي شكلها حلو. Wow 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 حلو حلو كثير. مين لقاها؟ إيه انا وابوكي. طبعا هذا اللبس كله يا guys تقصدناه مشتريات من تيمو، وفي منهم من شي ان كمان، وتقصدناهم على العيد. حلو هذا الكمر. يلا على القياس بنشوف شو بده يطلعوا. حلو شكله. افتح هذا، هذا كمان قطعة مرتبة بتذكر وقت نقيته وتقيل. يمكن هذا نلبسه كمان على العيد يوم الثاني. Wow بجنن هاد، يا ريت يجي على قياسك يا غلو. يا رب. ياي بنطلون بجنن طعم احلى. Wow هذا نلبسه على العيد. خلص هذا بنلبسه على العيد، ايش رايك؟ والله ايه كثير حلو. طلي هذا على وين يجي على قياسك يا غلو؟ هذا مع هذا. لا لا أمان برقبتك هذا مع هذا. معلومة جديدة. معلش نحن هيك بدنا نضبن اصلا اللبس بالغزينة. طلع شلون صار منظر هون. ايش هذا غالية فرجيني اياه؟ بيجامة شكلها. Wow هي كمان ثقيلة. بتعرفي هدول كلهم حلوين تحتهم shoes ابيض يعني خفافة. يا سلام بيطلعوا تحفة. ايوه كثير حلوة هي. كثير حلوة كثير حلوة. لا لا ماني كبار هلا بتشوفي على لبسي على كلهم. ليلى لما لبست شغلات انا ايوه ليلى شوفي يا guys قماشتها ثقيلة هي. شايفين؟ شايفين هذا النوع؟ يلا فستان، فستان وفوقانية هي معه. فوقانية، فوقانية هي معه. هلا كلهم بدك تشوفون على قياس، اكيد ما راح يبين هيك الشكل اكيد يعني. كله. ايوه مش حامض هذا. لا حلو، هلا بتشوفي، هلا بتشوفي. يلا افتحي القطعة اللي بعدها. هي القطعة الأخيرة كمان، هذا رسمي يعني. Wow، هذا نص كم يعني، هلا على الصيف بنلبسه. Wow مع هذا كتير حلو كتير والله كتير. وهذا شوفوا ما أحلى هالأندرا، بتجنن. شوفوا ما أحلاها، أعطيني صورة إياها. شوفوا شوفوا ما أحلاها. 36 كبيرة. كبيرة. يي لسه، يي صافي. لازم نكون جايبين 4 طبش التعم. يلا السنة الجاية بتجي قياس اجرك. هلا نبلش بالمروحة، هي أنا بوقتها نقيتها يا guys. مروحة هي أنا بوقتها نقيتها. Wow طلع هيك بتنشغل من شلون شلون. حطي لها، شوفي كثير شعراتك. فيني قوية. تمام. قاعدة حلوة. سناتي نحط لها بطاريات ولا هي شحن؟ هذا الشاحن. ايوه هيك نشحنها ايمت ما بدك. بكره بالصيف اذا شوبتي بتحطيها هيك فوق راسك وتنامي. يا guys كثير كثير صار لي هذا عم بستناه، هو ال make up نفس لولو. جبنا فوق علبتين، هي علبة وهي علبة. شوفي هي علبتها غير موديل هديك العلبة. شوف wow wow wow. يا guys طلعوا. Wow شوفوا يا guys مع الحمرا، مناكير وحمرا. في هون شكله في شيء صح؟ ايه هي بالصورة هيك شكلها. ايه هي من تحت كمان. يا سلام glitter. يا سلام يا سلام يا سلام، كثير حلوة. كثير حلوة. حبيتيها؟ كثير حلوة. يلا هي وقتنا نروح تلبسي اللبس، تحطيه هيك شيء، مثلا لبستي بيج بتحطي هذا اللون، بتحطيه هيك على هون عيونك، قربي شوي. تعي نجربها، تعي تعي تعي. فرجيني، طلعي علي. يا ماما طلع خربت هي بايديك هلا. لازم هلا هيك كنت عم تعي عشان يصير يعني نفس الشيء، يعني كل واحد شكل. عشان يصير قرباطة تمام. عشان يصير قرباطة تمام. شوف شلون مكان الريشة كثير حلوة. انت حمراء؟ أنا ب 1999. أيوه. طلع شاحن. أيوه مع إيدين وإجرين. ومع الراس. افتحي لأشوف شغالة ولا لا، يعني بدها شحن ولا لا. ضوء صح؟ ايه يا سلام. الاكسسوارات تاعو اكثر شيء انا حبيت هي، طلع احلاها القاطات. ايه فرجينا. طيب نقينا كلياتنا انا ماما وقال غالية كل واحد بده يلبس، جبنا بثلاثة طوقات. فرجينا يا طيب. يعني مين انت ومين؟ انت وماما. انا معكم. محمود خليه يلبس. افتحي لأشوف. تون. طلع واحد، يعني غالية بتلبس طوق. ايه وانا طوق ولولو طوق هيك. انا قاعدة انا قاعدة. انا حبيت الزهر. افتحي الثاني. غالية بتلبس طوق وليلى بتلبس طوق وانا بدي البس طوق. اعطوني انا النصيني. تمام انا الريشي. مو الريشي الازرق، انت هذا وهذا ما بصير نشلحهم. ها هذا اذا ضعنا بنلاقي بعضنا عن طريق الطوق، اتفقنا؟ هاي ما بعرف لمين. طوق حلو شكله. ايه اشتريته لماما. هدول خواتم. تمام هدول بتشوفوهم كلهم بلوكاتهم الجديدة. ايه يعني بس بدنا نصور. هدول ما لإلكم بس انه جابوهم. هدول هدول يا guys هدول حلاق لانه هدول طلع كم حلق حلوين كثير. كثير حلوين. بس كمان شوفوا هي الخاتم. هاي الخاتم عن جد كثير مرتب، شوفوا ما احلى. الاسواره. ايه هاي الاسواره. هاي الاسواره وهذا الطوق. كثير حبيتها كثير. يلا ايوه هي اول، هي القطعة الثانية guys. يا سلام كثير حلوة. طيب يا guys هذا كثير حبيته، كثير مريح. عرفتي هاي القماشة يلي بتكون هيك من صوف؟ ايه والبنطلون عريض ومرتب، كثير حبيت. بالعيد بصير برمي نزلي القبعة على اشوف. برمي. ايوه هيك عشان يبين شكل. ايوه حلو حبيت. يلا يلا يا guys، هذا يلي فرجيتكم اياه كثير مريح وكثير حلو، عن جد كثير حلو. كثير حبيته. بس البنطلون شوي طويل، وهذا بده تعديلات، يعني بده تسريحة الشعر. تمام هيك تظبيطات بيطلع كثير perfecto. ترى ترى يا guys هذا كثير. قولوا لي بالتحت بس شوفوا كمان طويل. مين حبيتوا اكثر؟ ايه والله إيه، انا حبيت والله هذا بس طويل مع أنا الاسف. حبيت، انا حطيت عيني على هذا الفراشة كثير. ايه نشوف هلا شو يجي عليك. للأسف. طب برمي خلينا نشوفه. ايوه كثير حلو ومرتب، حتى لاحظتوا كل بناطيل غالية عراض. عراض إيه. احلى ارتب واستر وكل شيء. حبيت. يلا على السادس. السادس ياي كثير حبيته. كثير حلو بس كثير حبيته، كثير حبيته. كثير شوي بس عليه ولا هذا؟ لا لا بتحسي تلبسيه، بس انه نجيب لك shoes شوي هيك له كعب بسيط. ايه كثير حلو. كثير حبيته هذا السعفي. حبيت هذا، حبيت هذا ال style. ولولو كمان عندها وفي وفي فرجيكم. ايه هذا كمان قريب من لولو صح؟ ايوه بس انا الي تفاصيل اكثر. ايه صح. يلا نشوفكم بال look يمكن السابع. سابع يا guys. هذا طبقنا تطبيق هذا جنز لحاله. انا قلت لك. وهي كنزة. بس هي فينا نطبقها تحت جنز، بس حبينا نطبقها بهي. انا هي ما لها كمان. إيه لا انا برايي انه هيك بنطلون بده بلوزة ضيقه. نعم عن جد بصير احلى. ايه هلا هاي بلوزة عريضة. فرجيني اياه برمي لاشوف. عريض عريض هذا اللبس عريض كثير حلو. بس بدنا نطبق البنطلون هذا على فيزون ضيق بده يكون، عفوا بلوزة على فيزون وهديك على بلوزة ضيقه تكون احلى. هذا تطبيق يعني اشترينا لان بلوزة لحال والبنطلون لحال. يلا نشوف اللي بعده. الثامن. ثامن هذا حسيته ما له كثير عليه صح؟ لا والله حلو. ما حسيته له كثير عليه. ليش؟ ما بعرف هيك ضيق على جسمي، ما بعرف. لا بس حلو مرتب. لذلك انا بحب هيك كاجوال. كاجوال عريض. guys ضل شعري. شعراتها انتكشوا من كتر ما غيرت. بقي look. هذا ال look بقي look واحد، look واحد صح؟ ايه بقي واحد. لا نفسه بس ازرق. هذا فستان. فستان؟ نشوف شنو. ايه ما بعرف. فستان هذا. أيوة، ايه ايه فستان. يلا على look التاسع. هذا ال look التاسع. انه هلا نحن انتم عم تشوفون كشكل من دون ما مزبطه شعراتها مثل العادة، ما ملبسه شوزات. ايوه اكسسوارات شيء. يعني هلا هيك كلهم لبقولك. نعم كلهم. يعني بس بدهم تظبيطات، بتشوفون بقى بالستوريات بفيديوهاتهم هيك القصيرة وهالقصص. يا guys بدنا ننهي الفيديو، بفرجيكم احلى احلى قطعه حبيتها انا والله. والله. يلا, يلا. جاهزين شوفوها؟ جاهزين تشوفوا القطعة اللي حبيتها غالية؟ 1 2 3. هي اكثر شيء حبيتها وبعطيها 10 من 10. كثير حبيتها. برمي يا جوجو، برمي برمي برمي. كثير انا حبيتها على فكرة. صفوة. اشتهيت يشيلوني نفس هذيك المرة. أنا أشيلها. لا كش. لك لا ليلى مش كثير حبيتها. كثير حبيتها. انتو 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 اكتبوا لنا بالتعليقات اي بلوزة حبيتوها. هيك بكون وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسوا like و share واشتراك. حبيتوا اللبسات، ولا تنسوا تقولوا لي بالتعليقات انا لبس حبيته. Bye. أنا جبت العيد.